اليوم الموضوع ديالنا سي طارق هو تنظيف القولون. كيفاش يمكن لينا ننظفوا القولون ديالنا؟ الشق الاول في تنظيف القولون هو الشيء اللي كدير كلثوم، هو الرياضه. الا ما درتيش الرياضه ما غتنشطش الجسم ديالك. ملي كتنشط الجسم ديالك كتنشط القولون، حنا كنشوفوه كتنشط العضلات ديال القولون اللي كيخدموا، اللي كيجيهم الدم وكيتحركوا، كتساعد في الهضم. يعني بحال ماشي بحال مي سي الحقيقه ان كتعلي لو ميتابوليزم ديالك، الجسم ديالك كميه الحرق والتحرك ديالو، التحرك ديال الدم، القلب، لي بومون، كلشي كيطلع باش كتهضم مزيان، باش كتحرك، باش ما تبقاش ديك نبسطو، باش الناس ما بقاش نقول لهم طلع الميتابوليزم، كليتي ونعستي. اشنو درتي؟ هبطتي الميتابوليزم، الحراره انخفضت، ما غتهضمش. كليتي وتمشيتي غتهضم. علاش؟ لانك تحرك الدم ديالك وتحرك العضلات. هذا الشيء اللي كنقولوا الرياضه غتساعدك في الهضم. ضيو انا ما عمري شفت في الباديه ديالنا، في العروبيه ديالنا، شي واحد عنده القبض ولا كرشو ما هضمش فيها كلشي، لان كاع النهار هو كيخدم. ملي كيفيق في الصباح هو خدام، هو كيتحرك، هو كيفلح، هو خصو يمشي يجيب الثمن قابل البهايم، يعني كيتحرك نهار كامل هو حركه، يعني كيهضم كاع داكشي اللي كياكل. واخا ياكل الدهنيات وياكل اللحم وياكل ما عرفت شنو، ما كاينش مشكل. حنا دابا المرض ديال العصر هو مرض القبض. علاش؟ لان ما كنتحركوش بزاف، الهضم ديالنا كيكون ثقيل والدم ديالنا كيكون ثقيل، ما كيكونش دم خفيف. داكشي علاش كيكون القولون ديالي غير نظيف، لانني ما كنهضمش مزيان. وشرف الله قدر السامعين، ما كندخلش الطواليت بزاف باش ندير بوغ مو فيدي، باش نخوي داكشي اللي عمرت من الماكله ديالي، لحقاش ماشي نشيط. يعني الشق الاول هو شق الرياضه، خاصك الحركه. والرياضه ماشي هي لو هيت ترينين بحال الشيء اللي كدير ولا كروسفيت، اي رياضه هادشي مزيان، ولكن ما قدرتش ديرو يمكن على مارش غتنشط لك الامعاء ديالك. لا مارش، الجري، السباحه، نابورت كيل سبور، ما كاين حتى مشكل. الاساس هو انني نتحرك، ان الجسم تخلقتي باش تحرك، تخلقتي باش الدم يدور، باش ينقي لك ذاتك، باش تخوي ذاتك وتجدد ديما المخزون وذاتك تبقى تستافد. يعني هذا الشق الاول هو الشق الرياضه، الحركه. من بعد كيجي الشق التغذيه. انا اللي كنوصي به للمشاهدات والمشاهدين كل شيء، ان الا ما قدرتش نصوم واحد، حكى لك السنه ديال تصوم الاثنين والخميس، كتخلي ان الذات ديالك تنظف. ديك لينيرجي اللي غتمشي للهضم ما كتبقاش، وكتمشي للنظافه، كتنظف لك القولون ديالك وكيخوى من الماكله. لان قد ما هذاك المستقيم والقولون قد ما عمرتيه قد ما كيصعب باش يخوى. وكاين دابا اللي كاع النهار هو كياكل وكيغينوطي، يعني ديما عامر، ما عندوش الوقت باش يتصفي وينقي. يعني جا داك الصيام انه كينقي لك ذاتك. انا ماشي فقيه هنا ولا كنعطيكم شي حاجه، ولكن كنعطيك ميم. كاين دابا لو جون انترميتون في لوروب كيصوموا واحد 14 ساعه ولا 16 ساعه كيشربوا على الماء. ولكن في المانيا كاين، انا شفت هذه بعيني، في المانيا كاين دي سونتر كتخلص فلوس 1500 اورو وكيصوموك 7 ايام كاع النهار وانت صايم، كتشرب على الماء سخون، في العشيه كتشرب واحد لاصوب ديال حساء ديال الخضر فقط، بدون توابل، بدون السكر وكل شيء. ولقاو انهم كيداويو بهم الناس المرض. يعني لا تنظف لك القولون، لافاج توتال، كتكونسومي حتى داك لاكراس اللي عندك، لا تنظف لك القولون، تنظف لك الجسم كامل وكتساعد على كل شيء. يعني هاد نظافه القولون، نرجع لموضوعنا، نظافته كتجي من الاكل. خاصك توقف شويه من الماكله، تقدر توقف تاخذ على الماء. واحد النهار ما قدرتش على الصيام، تقول على الاقل الله يخليكم، انا كنطلب من المشاهدين والمشاهدات خلي واحد 3 سوايع حتى 4 سوايع بين الاكل والاكل. يعني فطرتي 4 سوايع خلي الوقت فين تهضم، فاش الله يرضي عليك، فاش تهضم وفاش حيد حتى الفضلات. اما لا كان هو بغى يحيد الفضلات وانت كتزيد كتعمر، ما يمكنش يحيد. كمثال عندك الخزان ديال السياره، خصو يخوى باش تعمر، باش دير البلان. متفقين معايا ياك؟ ما يمكنش هو عامر وكتزيد البلان، ما خصو يحترق، خصو يحرق داكشي ويخرج داكشي من الشاكما، من العادم، باش يخرج داكشي. يخرجوا عباره عن غازات. كذلك الجسم ديال الانسان خصو يخرج داكشي باش نعاود نعمر. اما اللي كنت كنعمر كنستوكي، كنتعب جميع الاعضاء والوظائف ديالي، وكنستوكي في الدهنيات. وواحد الوقت غنصيب راسي انني عامر بزاف، كاين عندي البالونمون، كاين عندي الغازات، وحياتي ما تبقاش عاديه. لان اي خليه عندنا في الجسم كتنفس، كتحيد الفضلات ديالها، كتجدد، وعندها عقل، كتعقل على الخلايا كاملين كيعقلوا، يعني عندهم عقل. يعني اللي ما كنتش كنخليها تجدد وتنفس وندخل لها اكسجين مزيان، الاكسجين منين غيجي مزيان؟ بالتنفس وبالرياضه. لان لي بومون يدخلوا لك الاكسجين. حنا رجعنا للشق الاول. الشق الثاني خص تكون تغذيه مزيانه وتغذيه طبيعيه. النصيحه الاولى قلنا ينقصوا من الماكله ولا يصوم ولا يقدروا، لا يصوم ولا يقدر. ثاني حاجه واحد اليوم ولا يومين في السيمانه الا بغى صحته، من غير الصيام. الشق الاول، الشق الثاني يكون نباتي،
واحد اليوم يقول ما غناكلش الخبز، ما غنشربش حليب، ما غناكلش السكر، كلشي ناكل على الخضر، غنفيق. هذه نصيحه مني الله يخليكم، انا كنطلب لكم فيق في الصباح، خذ علي فخوي. الا بغيتي تنقي داتك، انا دابا بحال غندير ديتوكس، بغيتي تنقي داتك تاخذ علي فخوي في الصباح، ما غتشربش حتى ما تشربش السكر، ما تاكلش حلوى، جربها. خذ علي فخوي في الغداء، خذ لي فخوي لي ليغوم، واحد لا سالاد ولي فخوي. وفي العشاء كذلك، وكل التمر كل اللوز كل الكركاع، كاع هاد الاغذيه اللي قلت لك لا لاحظتي غادي تسدد لنا الحاجيات ديال الجسم ديالنا غير من خلال هذا الشيء هذا اللي قلتي. الحاجيه ديال الجسم ديالك بلا ما تاكلي حتى يومين ما كاين حتى مشكل، ما يوقع لك حتى كاغونس. والله زعما انا كاينه لا ريزيرف، كاينه لا ريزيرف، ما خايف زعما ما تخافيش من هذه، ما كاينش بغا يكونش ما تكونش دي نيوتريسيون، لان حنا بلوس كو نوري، يعني عندك الستوك ماشي مشكل. واللي كينافسني كيولي ما عنديش الستوك واش غيقلب جنابو غيسيب زعما عنده المخزون. هذه واحد اليوم غناكل عاد الاغذيه، علاش قلت لك الفواكه والخضر واللوز ولا الكركاع كلشي. هذه غندخلوا في واحد الشق واحد اخر، هذه زعما اكله حيه ما طيباش، واكله كتعطيك الحيويه، يعني ما ماتتش. حيت ملي كتاكل اللحم، راه ذبحنا واحد البقره ولا واحد الخروف ولا كذا ولا معزه، ذبحنا يعني كلينا ان كادافغ وطيبناه. ملي غناكل خضره طيبه طيبناه يعني قتلناها. ملي غناكل الكونسيرف يعني هذيك اكل ميت، غناكل اكل حي باش تانا نعيش وباش نحيا من جديد. يعني واحد النهار ولا يومين غناكل علي فخوي ليغوم فخوي ساك، وراه 7 تمرات حميده. نرجع لك للموضوع، 7 تمرات لا كليتيهم الحاجيات ديالك كامله خديتيها. سي طريق انا كنبغي غير نطمئن على الصحه ديالنا والصحه ديال المشاهدين، حيت كيف ما كنعرفوا الجسم ديالنا عنده واحد الحاجيات من البروتين. انت خايفه من الجوع. عندك الحق، عندك الحق. كيبان لي كتيماجيني دابا هادشي اللي كنقول واش غادي يشبعنا ولا لا. جربي. انا كنقول للمشاهدين وانا بحال خوكم، جرب ما عليك عاد جرب. واحد النهار غناكل على لي فخوي ليغوم، ناكل التمر، ناكل لي فخوي الساك، وما ناكل حتى حاجه طيبه، حتى الخبز ما ناكلوش، ما ناكلش الحليب، ما ناكلش اللحم، غناكل هذا الشيء. جرب واحد النهار واحد يومين وغتصيب راسك انك كتنظف القولون ديالك، كتنظف. علاش؟ لان ديك الخضره والفواكه فيها الالياف، فيها الالياف وفيها الفيتامين سي اللي غي بالعربيه غيخرط لك كرشك، غينقيها من الداخل غتنقى. نعم سي طارق، انا بغيت غير نمشي معاك. واش بما ان الناس دابا اليوم كاين الديتوكس وكلشي كيقول راه الا مشيت خديت هذا العصير ديال الديتوكس مثلا، اي نوع من العصائر ديال الديتوكس، راه كنصفي الدم ديالي وكنصفي الداس ديالي وماشي مشكل، نقدر ناكل اللي بغيت في لافان جورني ديالي، في الاخر ديال النهار ولا في البدايه ديال النهار ديالي ناخذ واحد لو جو ديتوكس، راه غادي نصفي وغادي نقي القولون اللي هو الموضوع ديال حلقتنا اليوم. واش كاين اليوم مجموعه من المواد الغذائيه اللي نركز عليها باش يمكن لي نقي اكثر القولون ديالي؟ مزيان، سؤال شيق. عندنا واحد الفاكهه اللي ما خداش حقها وهي مزيانه ودابا كتصدر المغرب، كيصدرها بواحد الشكل خطير، هو البومبلوموس. البومبلوموس من الحوامض والبواكر، حتى هو ان البومبلوموس كينقي لك الداس، كينشط الكبد وكينقي لك الداس. وحاجه اخرى عقلوا على كاع اي حاجه فيها الفيتامين سي، بحال التفاح، بحال الليمون، بحال الحامض، بحال البومبلوموس، الكيوي، عليك نور، كاع هادو غينقيو لك الدات ديالك من الداخل. هادو غيساعدوا غينشطوا لك الكبد، غينقيو لك. الرمان من الفاكهه اللي مذكوره في القران، وديك لاميرتيوم ديالو اللي كتغطى بالحلاوه ديال الرمان حتى هو كينشط لك الكبد وكينقي لك داتك من الداخل. جميع الفاكهه مزيانه. العنب كذلك، الشريحه حتى هي غتساعد. التفاح الناس كيهضروا شويه على التفاح. اللي بغى يدير وصفه ديتوكس بلا ما يمشي يشري دوك لي بيدون ياكل تفاحه، ولا يشد التفاح يحيد لها اللب ديالها القشور ديالها، يعصرها مع الماء المعدني، يعصرها ويشربها على الريق. حاجه اخرى للناس اللي عندهم القبض، وانا كنصح بها بزاف، هذه غنعطي وصفه وماشي وصفه مع معلومه باش ما نقولش وصفه. اللي عنده القبض وكل شيء، غتفيق في الصباح تشرب الماء، غتشرب قهوه كحله على الريق، من مور كاس الماء قهوه كحله على الريق بلا سكر بلا والو. هذيك ملي غتدخل لك الكرشك غتخربق لك كرشك، ولا بدا ما يبقاش عندك القبض وغتنقي لك كرشك من الداخل. هذا الناس اللي مولفينش القهوه يشرب قهوه. الناس اللي مولفين القهوه وكل شيء يدير قهوه يدير مع السكينجبير. السكينجبير غينشط الامعاء ديالو، غيخوي لي كاع داك الشيء، وكينقص من الالام ديال المغاص ديال الامعاء. يعني السكينجبير مهدئ، السكينجبير يعني يسكن لو جانجومبر. وهذا الثنائي ديال الحامض والسكينجبير مانيفيك مزيان. اللي خطير فيه هو ما كاينش الخطر فيه، هو كاين شي واحد المريض اللي عنده ليبرتونسيون ولا عنده قرحه المعده شويه صعيب عليه، لان الجانجومبر الماده اللي فيه خطيره وحتى الحامض خطير. ولكن الماء بوحدو من الناس اللي غيطهروا لك الامعاء ديالك. كنت كتشرب الماء غيبقى ديما لو كولون ديالك نقي وغيتصفى من الداخل. بالنسبه للناس اللي عنده يعني قلتي
باش نبغيو ننظفوا القولون ماشي باش ننظفوا القولون ديالنا، وانما خاصنا نعطيوه واحد الساعتين ولا 3 ديال السوايع باش يقدر يهضم داك الشيء اللي فيه. خاصني شويه، قلت من 3 حتى 4 سوايع، قلتي ساعتين كتنيكوسي معايا دابا. من 3 حتى 4 سوايع، من 3 حتى 4 سوايع باش يقدر انه يخوي هذاك الشيء اللي تناولناه. لا باش يهضم داك الشيء اللي عطيتي ويتنقى. بالنسبه للناس اللي كيحسوا بواحد ان بتي كرو، واحد شويه ديال الجوع في هذه الفتره هذه، شنو هما المواد الغذائيه اللي خصهم ياخذوها باش يقدروا غياخذوها غيستافدوا منها، وكذلك غادي يخليوه مرتاح باش يخوي هذاك الشيء اللي فيه. هو الجوع راه ماشي عدوى، الجوع راه شي حاجه زوينه. الجوع يعني ذاتك راه كتكونسومي لي ريزيرف، يعني كتنقي لي ريزيرف ديالك مزيان. الجوع يقدر يشرب الماء. يشرب الماء غيعمر ليه شويه وغينقي ليه الجوع، ولا ياخذ انتزام بلا السكر، يقدر ياخذ تفاحه. فرجل الطريقه ديال الطهي ديالو، واش من الاحسن اننا ناكلوه هكاك خضر؟ واخا الناس كيقول لك شويه حامض اكثر من القياس، ولكن كنظن انا من بين الناس اللي ذوقوا وجاني مزيان شويه قريب للتفاح واحد شويه. دونك واش ناكلوه بحال هكاك احسن، ولا ماشي مشكل نخلطوه بشويه ديال اللحم ونديروه كطبق كيف ما كنعرفوا الطاجين ديال اللحم؟ هو اللي درتي مع اللحم ودرتي مع العطريه وكل شيء، بما انه بحال البطاطا وكل شيء غيمتص لك داك الشيء، غيعود فيه داك الشيء اللي درتي. يعني الا كليتي طبيعيا احسن لك من كل شيء. ولا ما قدرتيش حيت قاصح تندغوا كل شيء، دوزوا في الميكسور مع الماء المعدني وشربوا كم ديتوكس. وما بين هذوك 4 سوايع اللي تكلمنا عليهم قبيله، ممكن اننا لان بغينا نركزوا عليهم باش الناس يقدروا يتناولوا شي حوايج اللي يعني واخا يعطيو الفرصه للقولون ديالهم انه يخوي هذاك الشيء اللي فيه، و ميم طون ياخذوا شي مسائل اللي غادي تنفع الجسم ديالهم. واش في هذه الحاله هذه ممكن اننا نعوضوها ببعض العصائر؟ كيف ما كنعرفوا كاين بعض العصائر اللي كيدخلوا فيها الخضر وكذلك الفواكه، فممكن اننا نديروا الخيار مع النعناع، كذلك الباربه مع الليمون. واش في هذه الحاله هذه القولون ديالنا غادي يقوم بالعمليه ديالو وحنا غنستافدوا من هذه العصائر؟ غيقوم بالعمليه ديالو، لان ما يكونش خدام كيمتص شي حاجه اللي صعيبه. لان نعطيك انا كمثال، دابا القولون عباره عن تيوب بحال ان تويو. هذاك التويو كيدوزو فيه الماكله، وهذاك التويو راه فريمون طويل ماشي صغيور، راه تبارك الله. هذاك التويو كيدوز فيه الماكله. الا كانت الماكله صعيبه على الهضم بحال اللحم بحال الخبز، هذا الشيء كامل الا دخل لك لذات كيحتاج الوقت باش يدوز في ذاك اليوتيوب، يعني غيعطل لك الهضم ديالك. حنا قلت لك واحد النهار ولا يومين تكون بصحه جيده، بعدا خصك تكون بصحه جيده وتستشر مع الطبيب ديالك. ناكل عليه فخوي ليغوم، ناكل ليه فخوي السك، التمر. اللي عنده التمر وكيفطر به في الصباح ما عمر غيكون عنده عسر الهضم، لان التمر ملين كيلين لك المصام ديالك باش يتنقاو باش يخرج كاع داك الشيء اللي فيهم. التمر هذيك المده غناخذ عصير الباربه، غناخذ عصير التفاح، غناكل السفرجل، كاع هذا الشيء غيعاونني وغينقي لي الذات ديالي. يعني كنجاوبك وصفه عندك صحيحه 1000%. نعم. السي طارق، كاين مجموعه من الناس اللي مثلا كيعانيو من مجموعه من الامراض اللي هي مثلا القولون العصبي، واللي هو من بين امراض الساعه اليوم اللي كلشي كيهضر عليهم، اللي عنده علاقه دائما بالستريس ديالنا، بالمود ديالنا، بليجين دو في ديالنا. والناس كيجيو من مره كيجيهم واحد الكريز ديال القولون ديالهم. هنا في هذاك الوقت اللي كاينه فيه هذيك لا كريز ديال القولون، وخصو يتغدى ضروري، لان اليوم كدوز مثلا كيفوت فيه يومين 3 ايام هو فيه نفس المشكل، عنده الحريق في القولون ديالو. هنا شنو هي التغذيه المناسبه في هذا الوقت باش او ميم طون نعاونوا الجسم ديالنا انه يخرج داكشي اللي فيه، نحيدوا نقصوا من الحده ديال هذيك لا كريز، او ميم طون ناخذوا مواد غذائيه اللي يستافد منها الجسم ديالنا؟ هو اللي كنتي ستريسي، هو اللي كنتي ستريسي بمعنى الكلمه. كنتي ستريسي واخا نعطيك ما عرفت شنو غنعطيك، تو ستريسي ما غتهضمش مزيان. والستريس كامل هذا اللي غيدير في هذه الحاله اللي غيدير القولون العصبي، حيت الدماغ كاين حتى هنا. وي بيان سور. لي نورون اللي عندنا في الدماغ، العدد ديال لي نورون اللي عندنا في القولون هو العدد اللي كاين عند شرف الله قدرك مع عند الكلب. لو ميم نومبر دي نورون، يعني بحال عندك عقل ديال الكلب هنا كامل هنا. نعم. يعني عقل كاين هنا. داكشي علاش لو ستريس ملي كتستريس كتحس بلو كرو هنا، كتزير عليك مع حتى كلشي، لان هنا لي نير كاينين هنا. كاين علاقه وطيده ما بين العقل ديالنا والجهاز الهضمي ديالنا. داكشي علاش كيقول لك تنفس ملي كتكون ستريسي، تنفس. كاين لو نير فاكال هنا ملي كتنفس، واكثر التنفس الباطني كتسولاجي هذا لو نير هذا اللي مرتبط بالعقل اللي كيخليك ترتاح. هذا موضوع اخر نقدروا نجبدوه شي نهار، ولكن عاد جبدناه في هذا ستريس. حاول تجيري طون ستريس، دير السبور، واخا تمشى واخا تجري وكلشي، منها غتنشط القولون ديالك، منها ما تبقاش عوامل لو ستريس كلشي وغتهضم مزيان. رجع الفاكهه والتغذيه، نقدر ناخذ الثوم.
الثومه حتى هي غتنقي لي الجهاز الهضمي. الثومه اونتيبيوتيك طبيعي وغتنقي لي الجهاز الهضمي ديالي. الا لاحظتوا اليوم درنا شق التغذيه وشق الرياضه، الحركه والتغذيه هادو بجوج غينقيو لك الجهاز الهضمي. جوج حوايج مهمين باش نقيو القولون ديالنا. شكرا لك كوتش طارق المليح دائما على النصائح اللي كتقاسمها معنا ومع مشاهدينا في برنامج صباحكم مبروك.